هلا كل هذا من اللقاء انت لك انت كنت تحسك هيك يعني محصن ضد الحب. ما شاء الله عليكي شو فهيمه، هلا عايشه معي يوم بيوم وهيك بتحسيني؟ شو بعمل لك يعني؟ انت بتضل تقلي نظريات غريبة عجيبة عن صعوبة او شبه استحالة انك تلاقي حب. صح، مستحيل ايه، وصعب ايه، وما لقيته كمان ايه، بس وقت لاقيه يا اروى يا الهي يا الهي للموت وحياتي. والكارثه يا صديقي تكون بلاقيه ويكون مو إلك. لحتى بدري. إذا حب حب فهي هي السعادة. يا أخي أنتم مثقفين شو بتحبوا تفزلكوا الأمور، ولك على تنظير وتنظير.